السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هذا زاجل مو يوم. زوج 8000 عدا الزاجل. ذاك الزاجل بس وهذا الالاج هم وياه. بيش الالاج بيش الزاجل؟ الزاجل ب1000. زاجل ب1000 والالاج؟ الالاج ب8. الالاج وحده ب8، ذني شلع الزوج على 8000. الحمر حمر وياهن البدرنقه. بيعه وحده على 15000. كلهن حفاي حبيب؟ بين حاف بين مكعكل بين كل شيء. بين مكعكلات وحفاي وحجلات. بيعه وحده على 15000. هذني بيعه وحده على 20000. بيعه وحده ذني الزوج على 20000. تور حلوات مثل ما تشاهدون. مال علاء القريشي. حلال اخونا الطيب علاء القريشي، ربي يحفظك حبيبي. تك على 7000، الزوج ب 14. على باب الله، قول يا الله انت توقف على حتى محمد يكتب تم البيع. ربي يرزقك حبيبي. تك على 7، الزوج ب 14. هاي وحدها ب 4000. ارفليه. هاي ارفليه ب 4000. تك ب4 هاي الارافل. الزوج ب8. هاي تك ب 4000، الزوج ب8. كم تك صار؟ تك على 8000، الزوج ب 15. 5 5. الزوج ب 12000. وإذا شلع على 10000. تلقطون منهن الزوج على 12000، وإذا شلع على 10000. هاي التور. على 6. بيعه وحده؟ بيعه وحده. بيعه وحده على 6000، ربي يرزقك حبيبي ابو على 6000 انباعت. زوج؟ يم ابو عليو الزوج ب6 انباعت. ب6 انباعت. ربي يرزقك حبيبي. ربي يرزقك. ذهب ابو عليو. سود بيها طيور، بس انا اقول لك طيور وسخة شوية ما سابحه. الا طيور بالعافية عليك. سبحه نفسها نظيفات ان شاء الله. ان شاء الله. عين ابو عليو هذا شو يسمى؟ هذا بروس. هذا ب 30000 دينار. سعره 30000 هذا. 30000. ابرص اخشم اسود تحاجيل درجه اولى يم ابو عليوي. عاشت ايدك ابو عليوي. بغداد جديدة مكاني. ذني بدرنقات حفاي الزوج على 20000. هاي الصفرة. صفرة ب10. والبدرنقات بيعه وحده على 20000 حفاي. هاي ب10 وحدها، وذن البدرنقات الزوج على 20. شلع. ذن بيعه وحده على 15000. حمور بيعه وحده على 15000. تك ب 5000، الزوج ب10. هي تك على 5000. هذني عنابر سرة الزوج على 20000، وإذا بيعة وحدة على 15000. يم أخوكم سعد الطيب. بيعة وحدة على 15000، وإذا تلقطون منهن الزوج على 20000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. عنابر سرة. هاي على ايش قد حبيبي؟ طيور على 16. بيعه وحده؟ بيعه وحده. بيعه وحده على 16000. طيور حلوة. طواير فحيل. طواير. وين يطيرن ذني؟ بالحسينيه مال راشديه. يطيرن بالحسينيه مال راشديه، يم اخوكم ابو عليو. اليوم عارض من بخانة السعودي، شنو السالفة؟ احنا ما ذهب صافي، ذهب اخوي انت واحد ان شاء الله طيبين. الله يرزقكم حبيبي ابو عليو. ابو عليو وسعد الطيب. ذهب. نوجه لهم تحية منا. تم البيع. تم البيع ذني سطح؟ اي عيون. بالخير والبركة. الله يوديك. عيون سود، عيون بيض، عيون صفور. تم البيع. طواير بحيل؟ طواير بحيل. على ايش قد انباعن؟ والله انباعت على 11. موفقين ان شاء الله اخوي. انباعن على 11000 الزوج، بيعه وحده. عيون صفر، عيون بيض، عيون سود. تور نظاف، اخواننا الاعزاء ما يظلن، الطيور ما يظلن. اتصلوا قبل لا تجون، مكانهم بعيد، سوق بغداد الجديدة. سيد علي وسيد نزار. حلال اخواننا الطيبين سيد علي وسيد نزار. ذني على 20، ذني على 20,000 الزوج، طواير وحيل، بيعه وحده لكم منها، بيعه وحده ذني على 20,000، امهات عيون السود. بيعه وحده على 20,000. هذني ولايفين، سد الباب، سد الباب هذا. هنا ولايف من اخواننا الاعزاء. هذني وذني وياهن على 20,000، بيعه وحده، سطح، طواير وحيل. الغالي بعد قلبه حمودي، شلون الصحة؟ منورين، شلون الاخبار؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. الله يخليك. شلون الامور؟ امورك. عيني نبدا بلا رافل هاي الجوه. قلبي عاشت ايدك، حلوات ذني. على 4، زوج ب8. زوج ب8، تك ب4. شلونك حبيبي؟ شلون الصحة؟ تك ب4، زوج ب8. هاي منها على 3، زوج ب5. وهنا تك ب3، زوج ب5. تك ب3، زوج ب5. جوا السوق عمي، تنزيلات. يم الغالي ابو كاظم. قلبي. تك ب3، زوج ب5. حلال ابو جواد ذني؟ ايه. تك بشقد؟ بلف. تك بلف. حلال ابو جواد، نور حبيبي ابو جواد. الورد ذني مالات ابو جواد، التك بلف. واحلى غير حلو. عاشت ايدك. هذا مضاع، هذا؟ ها؟ مضاع يستاهل الحجي، يستاهل حجي. هاي على عرفه. بيت ذني ب5 مباعن؟ 5 باعن ب5 الحمر ذني. عليكم باللايكات. عين ابو كاظم. بعد روحي. المقولة الشهيرة. والاشتراك لا تنسون، عم الزلمة تعبان. ذهب. لا تنسونا باللايكات والاشتراك. هذا النرخوته ب 12,000 وبهم مجال. طيره مخلوعه. رخوته ذني ب 12,000 وبهم مجال. شادات ب 3 ريال. ذني شادات ب 3 رياش على 13,000، بيعه وحده. ما معروف الطيرة من الفحل؟ لا بعدهم ما معروف الطيرة من الفحل. ربي يرزقك حبيبي. هذا الاسود 25. زوج على 30,000. وهذا الرخت ببيش اخوي؟ 7,000. هذا الرخت ب 7,000. وذني الزوج على 30. ذني اي زوج يعجبكم على 30، وهذا وحده ب 7,000. ذني 3 كراتين سطح، بيعه وحده، تور بهن عيون سود، عيون صفر، وعيون بيض. بيعه وحده على 13,000. حبيبي الغالي حياك الله اخوي. هلا عمي، قواهم الله. خدمة الطيبين ثواني. بيعه وحده على 13,000. الغوالي منورين، ربي يحفظهم، متابعينا نتشرف بيهم. الله يخليك. الشيبة المباركة ان شاء الله، ربي يحفظكم. من المتابعين لك حقيقة. ذهب، لا تنسونا بالدعاء ان شاء الله. الله يوفقك قناتكم وقناة كل طيب. الله يخليكم، الله والديك. بيعه وحده ذني سطح على 13,000 ان شاء الله بالسعر تتمناه اخوي. زوال قلبك. هذني بيعه وحده على 25,000. يم قحطان الطيب، شلونك حبيبي؟ كل في حله ذني نهاية على 25؟ نهاية 25. نهاية على 25، حله مفروده ذني. بهن طيره وحده، يعني ما مفرودات طيره وحده. لا هي طيره. بس طيره وحده وياهن. وهذني حبيب على 10. هذني الزوج على 10,000، بيعه وحده؟ بيعه وحده على 10,000. يم اخوكم ابو عدنان الطيب. هذني ب 15 ولاية فلوس درجه اولى. هذني على 15؟ هذني على 15 درجه اولى. هذني على 15,000. هذني ولايفهن؟ هذني خواتهن وياهن. هنا بيعه وحده على 15,000. مشكور ابو جاسم الذهب. كلهم طيره وفحل. وهذا الغالي تعالوا له بسوق بغداد جديدة، ذهب صافي. والله طيور العدله تلقوها يمه. ممنون ابو جاسم الذهب. هاي الزواجل، الزوج على 8,000. اي زوج يعجبكم سعره 8,000، تك ب4. طيور كلها رابطه وحلوه. تك ب4، الزوج ب8، بيتشيني، بحمامي، بخاري، ابيض، زاجل اسود، شو تريدون موجود. اي زوج على 8000. هم الزوج 8 ذني؟ زوج 8 تك ب4. هذني البخاريات. بخاري، اكو لبخ واكو عاد. اكو لبخ واكو قلمين. هاي البخاري. زواج القلمين بخاري واكو لبخ. يم الحجي تدللون. هذني ايضا تك ب4، الزوج ب8 عسليات. وهذا الزبيري مو للبيع. احنا بمحل الحجي ابو بلال. ذني الزوج على 30,000 شكريات. الزوج على 30,000 كلش حلوات، طيور حلوة، مكعكلات طواير وفحيل. الزوج على 30,000. الزوج على 50. الزوج على 50,000 صفر وشكريات. طيور حلوات مثل ما تشاهدون اخواننا الاعزاء، صحة ممتازة. صفر وشكريات، الزوج على 50,000. الكل مكعكلات ذني. وذني هنا صفر جوزيات ذني. صفر جوزيات، الزوج على 30,000. بيهم مجال ان شاء الله عمو بلال. بيهم مجال، بيهم مجال. الكل صورناهن بيهم مجال، مو اسعار نهائية. ذني صفر جوزيات، الزوج على 30,000. طيور نظيفة وناصحه، طيور نظاف، طواير وفحيل. هنا الزوج على 30,000، هنا على 50,000، وهنا على 30,000. وبخدمة الطيبين. الغالي سيد نزار، قواك الله اخوي، شلون الاخبار؟ ربي يحفظك. عيني عيني سيد. هاي على ايش قد؟ قلنا كله تيدي هذا؟ كله تيدي. راح يخلصه يابا، ما بقى اخواننا الاعزاء. على 75؟ على 75. على 75,000 وبهم مجال. محمد من 5 ازواج وفوق على 60. اي يجي من طرفك نطيح له ذهب صافي. اذا جملة تاخذون 5 ازواج وفوق، الزوج على 60، تلقطون منهن الزوج على 75 وبهم مجال. يلقطون ب 60. حتى اذا تلقطونهم على 60 الخاطر محمد تيفي بعد شو تريدون؟ يا ابو خلصها ما ضل. ويتدللون المشتركين الطيبين، وش تريدون موجود، رماني باذنجاني على التوصاف، توصلون سيد نزار ما يقصر وياكم. ماكو اشكال، هسه راح اطلع لك ذهب صافي اخوي. هذني المكعكلات تور انجليزيات، وهاي تيدي. حسب الطلب يبيع سيد نزار بخدمة الطيبين. حبيبي علاوي، تيدي على ايش قد؟ على 60. تيدي على 60، والرمانيات المكعكلات؟ الرمانيات المكعكلات على 80 الزوج. ربي يرزقك. وهذا الباكستاني؟ الهندي هذا الزوج ب 40. ربي يرزقك حبيبي. غات 60 وب 80 وب 40. هنا الطيور محل سيد نزار وبيها مجال. 2 4 ب 60. هذني ب 60,000، نثية وفحل فضاضي وياهم بناتهن. طيارات على المطيار ذني، يم اخوكم الطيب عماد الساعدي، بناتهم مخاليف كبار. ذهب صافي عماد حبيبي، اخونا الطيب. هذني امايات وياهم بناتهن، الزوج على 25؟ الزوج على 25,000. هن وبناتهن. هن وبناتهن، الزوج على 25,000 على المطيار. هذني مال زينة؟ لا مال المطيار. مال المطيار ذني مكعكلات، زوج على ايش قد؟ 25. زوج على 25. هاي المساكي يم اخوكم عماد الساعدي. على ايش قد عين هاي الشوامل؟ زوج ب 40، طيارة وفحل، بينزل طيارة. يبون يم قاسم ابو الزينات، اهم شيء اللايكات والتعليقات والمشاركات. شوامل الزوج على 40، بهم مجال مو؟ اي 40 وبهم مجال. طيره محجله بيهن. تنسون اخوكم محمد تيفي بالتعاليق واللايكات والمشاركات. بيت زوجهن؟ هذني 60 اراف البلاج طيره وفحل. اراف البلاج، هدنا اياهن هنا. طيره وفحل؟ اي من زوجات. طيره وفحل ب 60 ذني اراف البلاج. فحل كعكولته فرش واصله لذانه. كلش حلوات مثل ما تشاهدون. على ايش قد؟ هاي على 15,000 بيعه وحده. طاير وفحل هاي التور. بغداد جديدة يم قاسم ابو الزينات، كلها طيره وفحل. درجة أولى، آليات وخشنات. بين عيون سود كومة. الأكثرية أمهات عيون السود. الزوج ب 15. بيعة وحدة؟ حلبي. بيعة وحدة، الزوج على 15 وبيهم مجال. يم قاسم أبو الزينات. بغداد جديدة مع معروف. ليك اخوي. مال حازم العراقي. هذني الزوج على 200,000. اي مال حازم العراقي. امهات تحاجيل. درجه اولى تحاجيل. صفر وشكريات. زيراي ذني اخواننا الاعزاء، شراويل تحاجيل. تحاجيل شكريات وصفر. طيور كلش حلوات اصليات، الزوج على 200,000، بيها مجال نهايتها على 200,000. مال حازم العراقي. ذهب مال اخونا حازم العراقي. هذا محل اخونا قاسم ابو الزينات لبيع المخبوط، جميع انواع المخبوط، ابو الحنطة، ابو الهرطمان. عيني حبيبي تفضل اخوي. خوي هذا اكل درجه اولى للدايات وللزر خشن. اي وهذا مال تخفيف مال المطيار درجه اولى، هذا عراقي دخن عراقي، دخن عراقي. اي درجه اولى. وهذا عندنا كورونا خبطه درجه اولى. عاش ايدك. شو تريدون اكل موجود، وهذا اكل درجه اولى هم مال وسط، كله اكل درجه اولى، اسعار منافسه وكلها اسعار زينة وحلوه ودرجة اولى. شوف الاكل ربي يحفظك اخوي. وهذا الاكل هذا للزواجل، هذا للزواجل، للزواجل زين كله بتجيك هذا الاكل. عاش ايدك. وهاي الخبطه مال التخفيف شهر 12 شهر 11 يدللون علينا، وهذا حطينا لهم هم خفيف وبيحب اسود على مود الدهون. أي. يوازن الدهون الطير. احسنت. يدللوا. كالسيوم عندك هم ينفل تبيع؟ اي عندنا كياسه وعندنا فل. كياسه وفلك وكالسيوم. هذا كالسيوم درجه اولى. رقم تليفون اخوكم قاسم ابو الزينات موجود، يبيع حمام، يبيع الطعام مال الطيور مال الدجاج، شو تريدون موجود، وبخدمه الطيبين. وتعبناهم الشباب الطيبين ربي يحفظهم. الله والديك يا كابتن، يا معدل انت. على راسي. معدل والله، معدل. اخوكم محمد تيفي. على راسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواننا الاعزاء، اليوم فيديو جديد محل سجاد. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك اخويا؟ هنا التار الاصلي، الرس القديم، الرس القديم هذا اخواننا الاعزاء، الجناية مالته يعرفوه كل الزين. وهنا اخونا سجاد جناي مرتب وقديم، وراح ان شاء الله تستفيدون من هاي المعلومات اللي راح يقول لكم بيها والاسعار ان شاء الله. ورقم تليفونه موجود. سوق بغداد جديدة مقابل محل سعيد وليث، تعالوا له ما يقصر وياكم. شلونك حبيبي؟ شلون اخبارك اخوي سجاد؟ طيب عيني الزوج على ايش قد اني عندك؟ عنده يومية 35. اي عاشت ايدك. عنده هاي الطيور والله المهم هاي الطيور يعني ان شاء الله اذا جتني نفسها وجبة ربي يحفظك. هذني هنا همين عندك؟ عاشت ايدك. طيور حلوة قافله، بيتنجاني، رماني، حبري، شو تريدون موجود عنده. شاهدوا اخواننا الاعزاء، شاهدوا النقشه مالتهن. طواير بحله، يريدن يبيضن، هذني مبيضات. هذني اخواننا الاعزاء يريدن يبيضن، شوف النقشه مالتهن اخواننا الاعزاء ما شاء الله لا قوة الا بالله، كلش حلوة. يتدللون المشتركين. اخوكم سجاد الطيب تعالوا له ما يقصر وياكم. رماني، بيتنجاني، حبري، بزرق، عيون بيض، عيون سود. يبدي الزوج من ال 40,000 35,000 وانت صاعد. اغلى زوج ليش عندك؟ 100 150 موجود ايضا، من ال 35,000 لحد ال 150,000. اسعار الحمام. الرس القديم اخواننا الاعزاء هذا. وين الرغبات؟ الى رغابته ورغابته يعني لان عالم تتمنى تشوفه. هواي رغابته اخواننا الاعزاء، حتى هاي تيدي عنده همين ويانا. التيدي على ايش قد؟ تيدي عندي 4 تيدي. اي على 60. التيدي الزوج ب 60. وهذني البزارق والبيتنجانيات والرمانيات الحباري اسعارهن مختلفة، 35 ب 40 ب 50 يوصل لحد ال 125,000 سعر الزوج. هذني قشم عيني شنو بس انت احكي لي الهواء الك. شنو الوانهن نوعياتهن؟ رماني وهذا بيتنجاني. طيره بيتنجانيه والفحل رماني. هذن زقتهن واحد نفس الفحل واحد نفس الطيرة. ما شاء الله لا قوة الا بالله. حاليا مبيضات 100,000. غالية؟ شوفنا يا اخوي. طيورك صار خلي يستفيدون من معلومات مالاتك، شلون يعرفون الاصلي. الطير الاصلي اكو عالم ترغب فيها رغبة مو اصلي، اكو عالم لو تقنعه 100,000 مرة ما يقتنع. هذا الطير انا بالنسبة لي شحب، احب القجامه، احب الراس مدعبل، احب الطير قصير يعني على قد كفي، احب الطير صابغ، يعني كل من له رغبة، واكو عالم تحب هذا الطير. هذا الطير هم قصير نفس الحالة، بس شنو مو ذيك القشامه القوية. صح. عرفت شلون؟ هسه ذني ان شاء الله يذبن ان شاء الله بيضة وحده نفس الفحل وحده نفس الطيرة باذن الله، بعد يم رب العالمين. ذني مرهميهن اخواننا الاعزاء ومجربيهن ذني. زوجهم 100,000 نهايتهن؟ 100,000 نهايتهن 100,000. طيره وفحل ذني بيتنجانيات. بيتنجانيات طيره وفحل مبيضات. طوخ وفاتح. دائما بالطبقه يصير فيها طوخ وفاتح. عاشت ايدك. يعني طبقه تصير هاي معلومة حلوة. هسه الفحل طوخ وفاتح. هاي هن بيضات ثلاث بيضات. لا لا اني مو مرات طيور زين. ها عاشت ايدك. مخلي بيضة زايدة جواهن. طيور حنينات مخيب. طيور حنينات اخواننا الاعزاء. بيت زوجهن ذني؟ لأنه ب 85. زوجهن 85,000. بيتنجانيات طوخ وفاتح. دائما بالطبقه اخواننا الاعزاء خلوا طوخ وفاتح. خدمة الطيبين، طيور حلوة تطلع لكم. 85,000. هذا فاتح مو؟ فاتح يعني مو فاتح يصير ابيض، انما فاتح يشبه بياض قليل. عاشت ايدك. انا ما يغلط، اكو بيه طلع بيتنجاني طوخ. صح. اكو بيه طلع رماني، واكو بيه طلع نفس الاب نفس الام، مو شرط. ربي يحفظك على هاي المعلومات الحلوة اخوي. هذا النمام بيضات بعدهن؟ ذني على وجههم ابياض. رمانيات على مبياض ذني. بيت زوجهن حبيب؟ خلي بالهم عليه. احنا اي واحد من طرف همام من طرف محمد يعني يجي بس اول ما يدخل اكو عالم تستفزني من المشاهدين متابعيني يطبون يقول هذا الطير هذا في ايش؟ اي يعني عامله معاملة انسان غريب يعني، فيجيني ما ادري من طرفكم، فشي يقول لي يابا ليش بهالسعر؟ اي وانت لسانك حلو باليوتيوب. ذهب انا بخدمتك. يابا انا باليوتيوب اللي يجينا اول ما يدخل المحل السلام عليكم، انا من طرف محمد، انا من طرف همام. ما يقصر وياكم على ما يقصر، بس انت من تجينا تاخذون وتروحون. عمي هذا اخوكم طيب. عيني بيت زوجهن ذني 90. هذني 90,000 رمانيات. شوف الفحل مو نفس الفحل، مو نفس شكله، يختلف اخواننا الاعزاء. ما شاء الله طيور كلش حلوة، الها رغابتها، الها رغابتها ما شاء الله. هذا الفحل وهاي الطيرة على مبياض رمانيات. عين انت ذني شنو؟ لانه طيره فحل. اي طلع لنا هذا الفحل، هذا الفوق مو لو طيره. اي على راحتك. هذني نصبه ورعشه اخواننا الاعزاء. هذا الفحل، هذا الفحل كلش حلو. بيت زوجهن ذني؟ ذني 100. هذني 100,000. رعشن على مبياض همين؟ اي لا يعني بعد الطيرة على مبياض ذني. بعدين طيره بيتنجاني هم بيضاء. طيره بيتنجانيه. طيره بيتنجانيه والفحل رمان وطوخ، لازم تراهم باللون على مود شوي طالع اكثر حلو. عاشت ايدك، عاشت ايدك حبيبي. طيورك ما شاء الله كلش حلوة. تحياتنا لك والعلي الطيب، السيد نزار، الابو رغده، الجميع الجناية، جميع المشتركين كلهم اخواننا طيبين وعلى باب الله بسوق بغداد جديدة. عيني هذا اللون الحبري. اي اوف عادي. هذا اللون الحبري. اي لون حباري ذني يسموهن مو؟ كله حبري. هذا حباري يعني بالجميع حباري احنا نقول عليه. اي طيره قشمه حبري كلش من هاي النوعية، يمكن حوالي 30. هاي الطيرة مو؟ من هاي النوعية. هاي الطيرة كلش حلوة. يعني هذا طيره وفحل، كلهم طيره وفحل. هذني على مبياض همين؟ انا على مبياض. هذا فحلها بيض ذني. انا هم قلت لك نفس الحالة. اي طيره فاتحة شوية بها بياض. الفحل ما بيه بياض. والفحل ملبوخ طوخ. بيت زوجهن ذني؟ هذني 75. هذني 75,000. طبعا اخواننا الاعزاء هاي مو اسعار نهائية، من ال 35,000 لحد ال 125 مثل ما قلنا لكم، مو اسعار نهائية، تعالوا لهم ما يقصرون وياكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.